سألني عن موضوع ستانيسلافسكي اللي أنا حكيت عنه، وتحديدا عن ممثل أكينوزو يلي بنظري كان عم بيطبق نظرية وتقنية ستانيسلافسكي بالتمثيل بشكل متطور وبشكل معاصر. كيف هذا الشيء تم؟ عم بيسأل. أكيد ما فيني خبرك بجواب على المسج اللي بعثت لي إياه، كان لازم أسجل لك فيديو يمكن ياخذ له شي 5 أو 6 دقائق لحتى أشرح لك شو هو ستانيسلافسكي ومين بيكون وشو هي الميثود تبعيته وعلى أي أساس تبنوها جماعة مسلسل هيرجاي. ستانيسلافسكي هو ممثل ومخرج من روسيا، من موسكو. ولد عام 1863 وتوفى عن عمر 75 سنة عام 1938. هو كان معروف تمثيليا بأنه هو ريس الأداء الطبيعي. كان دايما تمثيله يكون مشتق من ذاته، من تاريخه، من ماضيه هو، من تجاربه بالحياة وليس تجارب الآخرين. هو يرفض التقليد للممثلين بين ممثل وآخر. ما فينا نكون عم نعمل دور ونفتش على حدا ببلاد برا عمل شيء قريب منه ونقلده. لازم تكون الشخصية اللي عم نعملها يا أما نابعة من تجربة شخصية عنا أو نطعمها من تجاربنا بالحياة لحتى نعطي ردة الفعل تكون بتشبهني. أنا ليه بختارك أنت كممثل لهيدا الدور؟ لأنه أنا بدي إحساسك، بدي تجربتك، بدي خبرتك، وبتضيف عليها التطعيمات اللي بتقدمها الشخصية. أكيد مش حنطلع مثلا إذا فادي عم يمثل مش حنطلع فادي بالدور، حيطلع فادي بشخصية علاء مثلا، بس علاء لازم يكون بيشبه فادي بمطرح من المطارح، وإلا ما بختار فادي إن كان بالشكل وإن كان بالمضمون. هيدا الممثل كان محط أنظار المخرجين. عم بحكي أكيد عن كونستانتين ستانيسلافسكي. كان من محط أنظار المخرجين وكان دايما بالنسبة لهم المرجع بالتمثيل. كان دايما يقولوا للممثلين اللي معهم انتبهوا لك هيدا شو عم بيعمل، جربوا خذوا منه. لآخر شيء قال لهم تعالوا بدل ما تقلدوني في هاي الميثود أنا لخصتها بهالطريقة وراح أقدم لكم هي وعلمها. ولما علمها إذا عجبت الممثلين وعملت فعلها بالسوق العمل بنعتمدها لحتى تصير هي دائما موجودة. فعمل ميثود ستانيسلافسكي يلي تختصر بعدة اكسرسايزز بنعملهم للممثلين نحن كأساتذة لحتى نطلع من الممثل، نستنزف إذا بدي أقول كل طاقاته التمثيلية وكل مشاعره وأحاسيسه. نحن عاد ما بنقدر بنشتغل التمارين اللي بنعملها أغلبها تمارين بالصمت. هو كان يعشق الصمت وكان يعتبر إنه الكلام بفقر التمثيل. هو ليس متبنن لنظرية التمثيل البانتومايم، مش المايم اللي بنشوفه بيعملوا اشياء هيك غريبة وما بعرف شو. لا، هو بيحكي عن المونولوج الداخلي يلي بيطلع لبرا لحتى بأقل كلمات ممكنة نعبر بحواسنا الخمس ونستخدم عيوننا ومناخيرنا وتمنا وحواسنا وجسدنا ولغة جسدنا لحتى نقدم الدور بأفضل صورة، وكمان يكون الدور في كتير من المشاعر لحتى يأثر باللي عم يحضروه. في عنا تمارين بالصمت، بنعطي تمارين تمثيلية بالصمت، بنعطي موقف معين انك تمثله بالصمت من دون ما تحكي، وبدي انا افهم كمتلقي او كاستاذ او كتلاميذ معنا بالفصل نفهم شو عم تعمل من دون ما تلفظ ولا كلمة. وهون التحدي لحتى الانسان يقدم هيدا الشكل التمثيلي بشكل محترف. في عنا كمان اكسرسايز بنعمله بخبرنا وهذا كتير خطر انه ما حدا فيه يعمله الا اشخاص متخصصين، فبليز ما نجربه على بعضنا. مثل المصارعة، تمرين بيوديك بيستنزف مشاعرك لاخر رمق. يعني بنوديك على اقصى درجات الحزن الخاصة اللي بحياتك اللي هي من ماضيك، بنخليك تسترجع الذكريات الحزينة مثلا وتعيشها وتخبرني هي بإحساس لحتى أنا أعيش معك الدور وأحزن معك. فأنت منطلع منك الحزن لحتى أنت باللاوعي تتذكر أنت وقت خبرتني الموضوع الحزين كيف عشته، وعلى أساس هيدي التجربة بتجيبها معك على العمل اللي أنت بدك تقدمه. فأنت عندك أنت مشهد حزن اكستريم، بترجع للاكسرسايز اللي عملته بالزمانات مع استاذك وبتعيش هيدي التجربة لحتى تقدمها بشكل مثل ما قدمها أكينوزو. قدم لنا إياها بدور ميران. رجع بكل تاريخه وماضيه المفرحة والمحزنة والمحبطة واللي بتعصب. كزة سنين ما كانت طبيعية وعم بيحكي للشريين اللي كانوا عم بيطلعوا بزلعيمه، كان واضح قد ايه عم بيعيش الدور.
مرات الممثل بنخاف عليه من ذبحه من جلطه قد ما بيعيش الدور للاخر، وهذا اللي عمله بسلامة قلبه طبعا أكن بدور ميران. بيعتمدوا كمان بطريقة ستانيسلافسكي مش على قراءة السيناريو نحن وقاعدين، لا نحن بنوقف كلنا سوا بنقرا السيناريو على الواقف وبنعمل الحركة، لأنه ستانيسلافسكي بتهمه الحركة. فأنا بتوقع أنه المخرج علي قدم الممثلين اشتغل معهم على البروفا اللي على الواقف وليس على الطاوله المستديره عم نقرا سيناريوهات. بحسه ماني اكيد عم بقول احساسي انا بالموضوع اللي انعمل. التمارين التمثيليه بالصمت اكيد انعملت. انعملت تمارين الذكريات اكيد هو دارسه من قبل لحتى استعاده وقدر يعيش أكن عاش بالمسلسل بكل ما في لقطه قطعت. بصراحه ما في لقطه قطعت. ما بشوف بعيونه الطفولة، الطفل يلي تربى على الحقد، ما بشوف بعيونه يعني كل التفاصيل اللي عاشها شخصية ميران كان أكن بكل لقطة بيطلع فيها قدام الكاميرا كنت عم شوف بتعابير وشه وبتعابير جسمانية كل التفاصيل الماضي تبع الشخصية. هالقد كان شارب شخصيته، هالقد كان مستوعب باللي كان عم يعمله، وهالقد كان حابب اللي عم يعمله. هو كان في عشق بينه وبين ميران. أكن وميران كانوا توأم عايشين مع بعضهم، وأكن عم بيترجم ميران بأجمل صورة، وترجم التمارين يلي بيعملها ستانيسلافسكي على تلاميذه كمان كان عم بيقدمها بأفضل شكل. في عنا كمان بخصوص اللقاء الطبيعي للممثلين، ستانيسلافسكي كان يفضل انه دائما تكون المادة الخام الأولية للممثل تكون هو تجربته الخاصة الفردية. فكان دائما يعتمد على انه من تجربتك انت بتقلد نفسك وما بتقلد الآخرين، بتطلع شعورك انت وليس شعور الآخرين. برجع بقول لأني اخترتك انت كممثل بدك تعطيني ما لديك وليس ما لديهم. بدنا انت شو عندك، كيف انت بتبلور هالشخصية وبتخليها تتزاوج وتتكاثر مع شخصيتك انت، وتطلع لنا هذا المنتج الجديد اللي حيطلع قدامي على الهوا. فهو ما بيعترف الا بالتجربه الخاصه. يعني اذا كنت بدك تعملي دور مراه عم حامل وعم تولد، انا بفضل تكوني جربت التجربه قبل وتعيشيها. اذا ما جربتيها ما حقول لك روحي جيبي ولد تتمثلي، بس على الاقل روحي على مستشفى توليد وعاشري النساء يلي عم بيجوا على المستشفى، تروحي تشوفي وحده عايشه بالبيت كيف تكون الحبله، كذا حبله تعيشي معهم، تروحي تحضري ولاده، تشوفي فيديوهات ولاده، تشوفي يعني لازم تعيشي التجربه. واحد بده يعمل دور سكرجي، اذا انت ما بتشرب يا خيي، ما بتحب الكحول، انسان متدين، انسان ملتزم، اللي بدك اياه، بس انت بدك تلعب دور سكير او تلعب دور واحد بتعاطى مخدرات، شو بتعمل؟ بتروح على مصحة، بتعيش، بتشوف ناس عم بيتعالجوا، بتشوف الناس اللي ما عم بيتعالجوا كيف واللي عم بيتعالجوا كيف. بدك تعمل دور موسيقي، بدك تروح تحضر حفل موسيقي وتشوف كيف بيتصرفوا على المسرح، تراقب واحد موسيقي وتروح تلحقه على بيته كيف بيتصرف مع عائلته، كيف بيتصرف مع العالم. اكيد بيختلفوا بين موسيقي واخر، انما على القليل بتاخذ افكار، بتاخذ هذا وبتبلورها انت وبتطورها على حسب شخصيتك. بالاختصار أكينوزو قدم الميثود تبع ستانيسلافسكي بمسلسل زهرة الثالوث او هيرجاي، قدمه بشكل متطور عصري بيشبهنا، وبنفس الوقت حافظ على التقليد والأساس تبع هيدي الميثود. وهيها كان مبدع، كان مشرق، وكان من أفضل الممثلين الشباب في هذا العام، وأكثرهم تقنية وأكثرهم موهبة. مش عم بقول الباقيين مش منيح، أنا عم بحكي عنه هو. هلأ اتركوه ينبسط باللي عم بقوله عنه. تحياتك لك مع خير.